ما معنى الله؟ الله الله هو الاسم المفرد العلم الدال على كل الأسماء الحسنى والصفات العلى، وهو الاسم الوحيد الذي تكرر في القرآن 2602 مرة. الله اسم لصاحبه كل جلال، اسم لصاحبه كل جمال، اسم لصاحبه كل كمال، هو الاسم الذي ما ذكر في قليل إلا كثره، هو الاسم الذي ما ذكر عند خوف إلا أمنه، هو الاسم الذي ما ذكر عند كرب إلا فرجه، هو الاسم الذي ما ذكر عند هم إلا كشفه، هو الاسم الذي ما ذكر عند ضيق إلا وسعه، هو الاسم الذي ما تعلق به فقير إلا أغناه، هو الاسم الذي ما تعلق به مريض إلا شفاه، هو الاسم الذي ما تعلق به مضطر إلا نصره وآواه، هو الاسم الذي ما تعلق به ذليل ضعيف إلا أعزه وقواه، هو الاسم الذي تستمطر به الرحمات، هو الاسم الذي تستنزل به البركات، هو الاسم الذي تستنزل به البركات، هو الاسم الذي تستجلب به الحسنات، هو الاسم الذي تستجلب به الحسنات. Islam and Life, Ultimate Path of Light.